هذا هو المخنفر ان شاء الله اللي غتعتمدوا في هذا رمضان، تيجي خفيف وما تيضرش وساهل. هنا غنخلي لكم المقادير في صندوق الوصف، وكنشدوا المكونات كاملين تنخلطوهم، وكنخلطوهم بالماء اللي يكون دافي ما عدا الخميره ديال الحلوه كنخلوها هي اخر حاجه كنخلطو، عاد كنديرو في ال moule كتطحن مده 10 ديال الدقائق. من بعد كنديرو اخر مرحلة الخماره، من بعد كنديروه يخمر تقريبا واحد 15 دقيقة، تنسدو عليه بالسلوفان غير تيبان لكم تم جاي طالع، كنمشيو تنطيبوه يا اما في المقله الغليظة ديال المسمن كما درت انا، يا ممكن طيبوه في المقله ديال البغرير. كما شفتوا هنا المخنفر ديالنا هو هذا، كيجي خفيف وما تيضرش وتيتهضم بالزربه زوين. ممكن ديروه بالقمح، ممكن ديروه بالفينو، ممكن ديروه بالسميده. غنخليكم المقادير كما قلت لكم في صندوق الوصف. انا هنا درتو ال goûter، درت لي انا قهوة ودرت لهم هما اتاي. نتمنى ان شاء الله يعجبكم، ولا عجبكم وجربتوه رجعوا خليوها لي في التعليق. وشكرا للبنات كاملين اللي تيخليو ليا les likes، شكرا لكم وشكرا على الدعم ديالكم. المهم كان هذا هو الخنفار كما شفتوا تيشهي.